مش ده اللي هتطلع بيه تشتغل بيه على طول واول ما تتخرج والدنيا حلوه والدنيا وردي. لازم برضو يكون من شويه حاجات كده. يعني الوقت السوق بقى مش سهل زي زمان، وده شيء طبيعي يعني. بس هل ده يعني هنا مثلا ان انا لازم مثلا ان انا اسيب مثلا الدراسه او كده؟ انا برضو مش ملم برضو ان انتوا اعماركم كام وكده. بس طبعا يعني الشهاده شيء كويس وشيء لازما اجباري ان انت تاخده يعني. في واحد كاتب لك بيقول لك هناخد ال شغلك بقى. 100,000 دولار امتى؟ هندسة. طبعا الصبر بس. بص هناخدهم الصبر اول ما بس. تتخرج هتاخدهم. آه طبعا يعني في الوقت الكلام ده غير منطقي تماما يعني، والارقام دي غير منطقيه يعني. الارقام ديت يعني ممكن موجوده، ده مش شيء مش مستحيل، وده مش بعيد عن ربنا يعني. كل شيء وارد. آه طبعا يعني ده بيجي بعد شغل رهيب يعني من الشخص. يعني انت شغلك والتوفيق ربنا ليك هو ده اللي بيحطك في المكان اللي تاخد فيه المبلغ ده. المبلغ ده موجود واضعاف المبلغ ده موجود طبعا يعني. بس شغلك على نفسك هو اللي بيحدد يعني بعد توفيق ربنا. ممكن ناخدهم الفترة دي؟ لا طبعا مستحيل. اولا يعني السي بلس بلس يعني هو يعني مش هتشتغل، مش ممكن ما تشتغلش بيها عامة يعني. بس لازم تاخد سي بلس بلس يعني. انت لازم تاخد حاجة تعرفك البيزكس، تعرفك الحاجات الأساسية. ليه بالسي بلس بلس بالتحديد؟ عشان هي تقريبا يعني ملمة بأغلب الحاجات اللي موجودة في أغلب اللغات. يعني أنا شايف من وجهة نظري إن سي بلس بلس أبدأ بيها أهم طبعا من إن أنا أبدأ بايثون. ودي طبعا وجهات نظر في الأول والآخر يعني. بس بايثون بتسهل عليك الدنيا قوي، لدرجة إن أنت في بعض الكونسبتس ما بتاخدهاش يعني. بيختصر عليك الحاجات ديت أنت ما بتتعاملش معاها. فلا السي بلس بلس نوعا ما هي حاجة متوسطة، حاجة كويسة إن أنا أبدأ بيها. وبس يعني بالنسبة بقى للقسم بتاعي، القسم بتاعي فيه تخصصات كتيرة يعني. مش لازم يعني مش السي بلس بلس ولا يطلع يشتغلك أساسا. هتعرف لغات كتير كتير كتير. بس هي الفكرة بس إن أنت تبدأ وتخش وتبدأ تتعرف على الدنيا وإيه التراكس اللي أنت عايزها يعني. في تراكس أكيد يعني، مش أنت بتطلع تشتغل أنا بروجرامر وخلاص. لا طبعا ما بتبقاش كده يعني. في تراكس كتيرة. شوف أنت عايز تتخصص في إيه وفيها ليها. آه هو لو أنا سي بلس بلس من غير لاب دلوقتي ممكن. طبيعي عادي يعني. ممكن تتعلمي سي بلس بلس كده. وفي اصلا في كومبايلرز اونلاين، في كومبايلرز اساسا بتتحمل على التليفون. وانا ممكن ابعت لكم برضو كل اللينكات ديت ان شاء الله. آه وبس يعني اهم حاجه بس إن الشخص يبدا. لو اللاب هيتوفر في وقت قريب، تمام ماشي مفيش مشكله يعني. ده شيء بس طبعا اللاب يعني هيكون افضل. فكره ان انا بعد كده انا اشتغل عليه، مستحيل اشتغل على التليفون طبعا. حتى لو لاب يعني. هو طبعا البرمجه ما بتتطلبش اصلا امكانيات عاليه يعني. اي لاب حتى لو انا مش هنزل اصلا الكومبايلر ده اللي بيكتب عليه الكود يا شباب. حتى لو انا مش هنزل كومبايلر على اللاب يعني، ممكن كومبايلر اونلاين عادي يعني يشغل الدنيا عادي. وانا ساعات يعني هو بزنق على طول يعني كومبايلر اونلاين ونخلص دنيتي يعني. آه بس يعني هل مثلا في حد محتاج مثلا يسأل حاجة أو كده؟ أنا معاك. كلمهم مثلا يا هندسة عن المجالات. برضو عندك مثلا مجال الامبيدد سيستم دلوقتي كويس، مجال الفلاتر اللي هو آه اتكلموا عن فلاتر شوية. م، تمام. وطبعا يا شباب في طبعا مجالات يعني. في مثلا م، اتفضل يا هندسة. تمام. سامعني كده يا مصعب؟ تمام.
اتفضل. سامعك. تمام، اتفضل. يعني في تراكات طبعا، بس ده يعني ممكن تعرف عنه عن طريق، مش لازم أن تعرف كل الحاجات اللي فيه. وانا اقول ممكن لما اقول حاجات تلاقيها بالنسبه لك معقده او كده، او حاجه يعني بعيده شويه. بس اهم حاجه بس ان انت تبدا. المهم ان في بعض التراكس، يعني مثلا اكيد واجهته مثلا في حاجات، يعني في تراكس، في حاجات اقدر اخدها مثلا كبارت تايم مثلا او كده. مثلا بارت تايم مثلا ان انا اشتغل ويب مثلا، بس ده السوق بتاعه يعني بدأ ينهار يعني. بقى في ايوه. كمية ناس متعلمة ويب بطريقة فظيعة. البديل دلوقتي ليه، يعني اللي انا شايفه ده الاحسن حاجه الواحد لو عايز يطلع فلوس في اسرع وقت يعني، هو الفلاتر. يعني الفلاتر ده ان انت بتبرمج ابس دلوقتي، مش بتبرمج ويبز مثلا زي الويب مثلا اتش تي ام ال سي اس اس وجافا سكريبت وكده والفريم وركس بتاعتهم. لا، انت بتبرمج ابلكيشن. واظن ده يعني الحاجه اللي جايه اللي عليها الدور يعني. مفيش ناس كتير فيها. حتى لو دخلتوا على مواقع الفريلانسر وكده، زي الاب وورك وحاجات زي كده يعني، هتلاقي فيه ارقام محترمه يعني، ارقام محترمه وفي شغل كتير عن الويب يعني. فدي ممكن حاجه يعني الواحد لو عايز ياخدها سكه سريعه يعني. بس ده طبعا يعني ده كبارت تايم. بارت تايم ان انا مثلا اطلع فلوس. اما فكره ان انا اشتغل بقى ويكون ليا مثلا شغل رئيسي واتعين في شركات او كده، ده طبعا يعني لازم في تراكات تقيله، مثلا زي الباشمهندس صلاح ما قال كده في تراك الامبيدد ده يعتبر يعني نبذه بسيطه يعني. ده تقريبا يعني ده مش التعريف الصح اللي ممكن يتقال، بس التعريف الصح بيحتاج وقت، فاحنا عايزين نلخص الدنيا. فالمهم ان هو الامبيدد ده باختصار يعني كل البوردات اللي هي مثلا البورده بتاعت غساله، البورده بتاعت الثلاجات الجديده، اي حاجه متعلقه بالاجهزه يعني امبيدد، يعني اجهزه مدمجه. اي حاجه يعني كمبيوتر صغير، اي حاجه بتحتاج كمبيوتر صغير، غساله، ثلاجه، وهكذا. هو في طبعا حاجات كتير يعني. في مثلا الاوتوموتيف بيدخل فيه برضه الامبيدد، يعني قياده، اشتغل مثلا قياده ذاتيه وحاجات زي كده، وحاجات بقى زي الايرباج مثلا تفتح بسرعه في وقت مناسب. كل الكلام ده يعني بيدخل في جزء فيه من الامبيدد طبعا، وفي اجزاء تانيه بتدخل فيه طبعا. مم. ده كتراك. في تراك مثلا زي الاي اي والماشين ليرنينج، ده دنيا تانية. زي شات جي بي تي، زي اكيد كلنا عارفين مين شات جي بي تي. بس ده طبعا يعني جزء صغير جدا من الاي اي يعني. وطبعا بيدخل مع الاي اي داتا اناليسنج، ان انا احلل البيانات وكده. ده تراك برضو. مم. في كذا تمام. تراك يعني، في تراكات كتير يعني. بس انتوا برضو ما تشغلوش نفسكم بالتراكات قوي يعني. اهم حاجه بس ان انت تبدا خطوه، ان انت تمام. فكره ان انت تبدا في حد ذاتها يعني. ده الشيء الاهم دلوقتي. مم. تمام. هو برضو هندسة لازم يهتموا برضو بالسوفت وير، لان انت في الامبيدد اصلا لو حد هيدخل في الامبيدد لازم يهتم بالسوفت وير، لان انا بعمل كنترول على الهاردوير بالسوفت وير، فبالتالي السوفت وير اهم من الهاردوير. اكيد يعني انا اعتقد يعني السوفت وير اهم من الهاردوير في الامبيدد سيستم. اكيد واي حد هيتعلم مثلا امبيدد سيستم او يدخل في حاجه مثلا زي الامبيدد سيستم، فهو اول حاجه يواجهها في وشه هيجي ان هو يتعلم سي. بالظبط. السي ديت هي لغه شبه السي بلس بلس او الاصدار الاقدم من سي بلس بلس. هو اضطر ان هو يتعامل معاها. طب هل الصح ان انا ابدا سي الاول؟ لا، غلط. مش صح ان انا ابدا سي الاول. المفروض ان انا ابدا سي بلس بلس الاول واسهل على نفسي الدنيا. وبعد كده عشان سي اتقل على فكره، سي اتقل من سي بلس بلس. بس هي الفكره بس ان انا لو عرفت البيزكس، هات لي اي لغه في العالم، هتلاقي اي لغه حتى لو هي لسه هتطلع في خلال اسبوع هتدرسها وتخلصها كلها. بس دي الحاجات متكرره. ممكن نختلف مثلا لغه برمجه عن لغه برمجه في حاجه بسيطه، مثلا دي بتدعم مثلا حاجه بسيطه، دي ما بتدعمهاش. فاضطر ان انا اتعلمها، دي هتاخد مني وقت شويه وخلاص على كده. الباقي كله اي لغه جديده هتنزل لي وانا خلاص عرفتها. بس هو خلاص انا عرفت الحاجات الاساسيه، variables، مش عارف الكونديشنز، مش عارف ايه اللوبس. كل الكلام ده بيتكرر في كل اللغات. اي لغه برمجه هاتها هتلاقي فيها نفس كل الكلام ده. بس يعني فدي حاجه مثلا لازم تبدا فيها. آه، مثلا مجال مثلا زي الماشين ليرنينج او الاي اي.
ده كله اصلا يعني انت اول ما تبدا هتخش في وشك بايثون. طب ما ده كله سوفت وير، يعني الاي اي كله سوفت وير اساسا. بالظبط. فده الاهم دلوقتي ان انت مم. تعرف البيزكس. اتفضل يا عمر. عمار. بعد اذنك يا باشمهندس، هو الداتابيز عباره عن ايه؟ الداتا الايه؟ ساينس. داتا داتا. اناليسنج، تحليل البيانات. تحليل البيانات بالمعنى العربي تحليل البيانات. تمام. فكره ان انت هيجي لك داتا مثلا، مثلا نفترض مثلا جاي لك داتا مثلا شيت اكسل. تمام. هو الوقت بيخلص علينا يا شباب. احنا تمام. ممكن نقفل سنة. دلوقتي ونبعت لكم طبعا لينك على الواتساب تدخلوا عليه على طول. كملي هندسة بقى. كده كله جه. المفروض يعني. آه، تمام. اخر مره كنا بنتكلم عن ايه؟ بنتكلم عن الداتا اناليسنج، واللي هي تحليل البيانات. يعني مثلا عندي اكسل شيت مثلا فيه كميه بيانات. المهم البيانات دي مش انا اللي بجمعها، في اصلا في وظيفه تانية بتجمع البيانات ديت، يعني شخص بيجمع البيانات دي. انا مهمتي اصلا في حاجه زي كده ان انا اعمل ايه؟ ان انا اجيب الداتا ديت وافرزها، ابدا اطلع فيها بقى حاجات انا عايزها. دي باختصار، يعني اختصار بسيط جدا جدا جدا. ومش انا الشخص يعني ده المتميز في الاي اي والداتا اناليسنج. وانا الصراحه يعني انا مش متخصص في حاجه زي كده، بس طبعا بدات في حاجه زي كده. انا متخصص في الامبيدد اكتر يعني. ف فبس يعني اول حاجه الاي اي متعلقه دايما بالايه؟ تحليل البيانات. عشان الاي اي هي عباره عن ايه؟ عباره عن ان انا عندي داتا قديمه. تمام. وانت بقى بتدخل تدخل لي داتا جديده، والداتا دي تقسمها على حسب هي الكاتيجوري بتاعها او التصنيف بتاعها مثلا. ده حاجه بسيطه، مثلا ده الجوريزم معين بيعمل حاجه زي كده، ان انا اديت له مثلا صوره خطط 100 صوره. تمام. ودخلت له صوره جديده خالص هو ما شافهاش قبل كده. هو عليه ان هو يحدد ان دي قطه ولا كلب مثلا. فانا دلوقتي لازم يكون عنده داتا اصلا في الاول. فبس يعني ده باختصار يعني. ده ده ايه اهميه تحليل البيانات، داتا اناليسنج، في موضوع الاي اي يعني. ومفيش مشكله يا شباب، احنا ممكن نعمل لكم سيشن اصلا في الاخر لو حابين. نجيب كذا حد من كذا تراك ويكلمكم اللي انتوا عايزينه. آه، بس يعني بس اهم حاجه بس تعرف اعمق بس عشان اتفضل يا ندى. بعد إذنك يا باشمهندس، دلوقتي أنا لو عايزة أبدأ أساسيات معينة مثلا وأبدأ مع نفسي بعيدا عن الجامعة، لأن الجامعة مش متوفرة عندنا أصلا
اي يعني قسم تبع الحاسبات وكده، هما بيدونا اللغة وبس كده، يعني بايثون برمجة، بس مش بيكونوا متأسسين فينا صح. فأنا لو عايزة أبدأ مع نفسي كده، ايه الخطوة أو ايه المجال اللي أبدأ منه من الأول، أو اللغة إن هي، أو أعمل ايه بالظبط يعني؟ هو حضرتك ايه بالظبط؟ هندسة ايه؟ ايه؟ انت تخصص ولا اعدادي ولا ايه بالظبط؟ هندسة قسم كهرباء. اه، جامعة ايه؟ جامعة أسوان. اه، اهلا وسهلا. حاجة زي كده يعني. طبعا يعني في الكلية مش هيديكوا أي حاجة تخص الموضوع ده. هل سهل إن أنا أصلا آخد الحاجات دي بره الجامعة؟ طبعا. طبعا، وأنا أساسا يعني شبه أصلا ما بعتمدش على الكلية. هل الكلية بتضيف؟ بتضيف في بعض الأحيان، مش في كل الأحيان. بس نسبة إن هي تضيف يعني نسبة ضئيلة من اللي أنا متعلمه. اغلب اللي انا متعلمه اصلا بره الكليه. سهل ان انا اتعلم حاجه زي كده. طب دلوقتي انا عايز اتعلم حاجه زي كده، اعمل ازاي؟ ان انا اسال حد خد الحاجات ديت اصلا قبل كده. طب مثلا يعني انا مثلا لو عايز اتعلم مثلا بايثون مثلا، او سي بلس بلس، فانا بدور مين اشهر حد اصلا في المجال ده. او مثلا عايز اتعلم حاجه جديده خالص، فانا لازم أنا اسال يعني ان انا اسال حد زي كده. اصلا السورسز يعني الاونلاين متوفره بطريقه رهيبه يعني. واظن يعني باشمهندس صلاح يعني الله ينور عليه يعني في السي بلس بلس يعني. راجل تقيل يعني في السي بلس بلس. بس حبيبي هي اهم حاجه بس ان انا لما اجي ابدا بيزكس، ابدا في لغه واحده بس. لو انا هبدا حبيبي يا هندسة، احنا على قدنا والله. لا لا، ما تقولش بس كده. حبيبي يا الصوت هندسة. يقطع. اه، مش عارف المشكله. تمام كده سامعني؟ سامعني كده؟ اه. كده تمام. هو كده الصوت كان مظبوط. بيقطع فعلا، الصوت كان بيقطع فعلا. تمام. تمام. فبس يعني فالمهم ان انا شايف ان الشخص يبدا بايثون. ودي وجهة نظري يعني المتواضعة يعني. مم. آه اتفضلي يا غير نوران. كده يعني. طب يعني أول حاجة نتعلمها دلوقتي هي السي بلس. بالظبط. هو سي بلس انت بلس. تمام ماشي. طب وبعد كده بقى ندخل على بايثون ولا ايه؟ والسي بلس بتكون مدة دراستها قد ايه؟ يعني مثلا هندرس سي بلس بلس قد ايه؟ آه هو أول نقطة بس إن أنا هبدأ بعديها بايثون ولا لأ. أنا كده كده لازم آخد بايثون. يعني إن شاء الله هدخل أي حاجة، فأنا هاخد بايثون. عشان بايثون يعني متفرعة أكتر، وبتعمل حاجات أكتر بكتير بكتير قوي من السي بلس بلس. يعني بايثون مثلا ممكن تستخدم مثلا في باك إند للويب مثلا، تستخدم في الاي اي مثلا. في اي حاجه هتلاقيها داخله معاك البايثون. فبايثون يعني سهل ان انا اخدها بعد كده. وهل هو شيء اجباري ولا لا؟ ده بيعتمد على التراك اللي انا داخله. يعني لو داخل مثلا اي او كده، فانا لازم أنا اخد بايثون. داخل مثلا امبيدد، لا مش اجباري ان انا اخد بايثون. دخل مثلا نتوركس مثلا، او كوميونيكيشنز، اي حاجه من الحاجات ديت، كلاودز مثلا، سايبر سكيورتي، بتعتمد على حسب التراك. بس هل هو شيء كويس ان انا اخده؟ طبعا شيء كويس ان انا يكون معايا كذا لغه، حتى لو انا مش هحتاجها، بس على الاقل احتكيت في كذا حاجه. وفي معلومه برضو تانية اجابه برضو على السؤال الثاني، ايه المده اللي انا هاخدها في تعلم السي بلس بلس؟ دي بتعتمد على الشخص ذات نفسه. يعني الشخص ذات نفسه هو اللي بيحدد حاجه زي كده. بس يعني متوقع ان انا اتعلم سي بلس بلس مثلا في مثلا متوسط يعني من شهر ل3 شهور يعني. ده 3 شهور ده اللي هو انا مريح خالص. الدنيا عندي الدنيا عندي مش كنت سمعت لزيرو فيديو كده. أول فيديو قال إن هو خدها في 3 سنين، أو لو كان درسها في 3 سنين ما كانش خسر حاجة، أو بيزكس. حاجة زي كده.
نعم. على حسب هو ذاكر ايه او داس في ايه. هو زيرو يعني ممكن يكون داس في حاجات اصلا ليها علاقه بالابلكيشن بتاعت السي بلس بلس. يعني هو ممكن يكون دخل في الاوبريتنج سيستم، ممكن يكون دخل في الجيمنج، ممكن يكون دخل في الديزاين ويب براوزر. على حسب هو عمل ايه. يعني احنا بندرس بيزكس عشان ندخل في مجال معين. يعني احنا بندرس بيزكس بتاع سي بلس بلس عشان انت ممكن تشتغل في الجيمنج بالنسبه لسي بلس بلس. هو الشغل طبعا قليل بالنسبه لسي بلس بلس دلوقتي، بس انت ممكن تشتغل عادي يعني. صح يا هندسه؟ طبعا. بس هي الفكره، بس ان انا لو اتعلمت اصلا سي بلس بلس، يعني لو هي خدت مني مثلا شهر ونص، انا مفترض ان هي تاخد مني شهر ونص، جيت اتعلم البايثون. انت اصلا تاخ- سي بلس بلس تاخد منك بايثون اسبوع. مش هياخد مني اصلا 3 اسابيع مثلا ولا حاجه، وأكون اتعلمت البايثون. ليه؟ بالظبط. عشان انا مر عليا اصلا البيزكس دي. كل الاختلاف بيعتمد على الشخص برضه في الاول والاخر. يعني ايوه انا ده كله انا خدت اصلا الكلام ده قبل كده، بس هي الفرق بس ايه؟ في طريقه الكتابه. م. هو بيكتب مثلا الفاريبلز مثلا بحاجه معينه، انا بكتبها بحاجه معينه، بس انا عارف يعني ايه فاريبلز مثلا. خلاص هي دي بالظبط، فمش فارقه يعني. اي لغه جديده بالظبط. هتنزل في خلال اسبوع تكون اتعلمتها. بالظبط. انت كمان اصلا بس يعني ده كده كان انا شايف باختصار ان يعني، باختصار بسيط. شايف ان السي بلس بلس اصعب من البايثون. ده وجهة نظر يعني. فانت لما تيجي انت كده اتعلمت الاصعب، فلما تيجي تتعلم طبعا. بايثون هتبقى سهلة بالظبط، بالنسبة عشان لك كده انا بكتير يعني. برجح ان انت تتعلم سي بلس بلس. بالظبط. عشان كده اصلا معظم طبعا، الجامعات بتبدأ كلام بالسي بلس مظبوط. بلس. تمام. حد عنده اي سؤال، اي استفسار؟ باشمهندس مصعب هيرد عليه. مش ممكن تبعتولنا قال هيبعت باين لينك بتاع التطبيق، يعني مثلا احنا حاضر هنطبق حاضر. عليه لحد اللاب ابعته على ننزل. الجروب يا هندسة. تمام، مفيش فب- مشكله. هبعت فببعت لنا الاب، وهبعت التطبيق على برضو الجروب. الاونلاين كومبايلر برضو، عايز دول. بالظبط. لا لو في مفيش تطبيق مشكله، مثلا على مفيش مشكله. لو في تطبيق ابعته. في تطبيق، في تطبيق. حد عنده اي سؤال تاني يا شباب؟ بعد بسرعة اذنك، بسرعة. تمام اتفضل. هو انا لازم اكون كويس أوي في الانجليزي ولا عادي يعني؟ لا، عادي. بس. عادي، بس ده الوقت محدد. يعني ده الوقت محدد، يعني مثلا لو انا خلاص انا اتعلم سي بلس بلس، تمام ماشي. الكونتنت العربي كتير كتير أوي. مثلا بدأت بعد كده بقت شغلي بقى ادفانسد وبتاع، وبدأت ادخل في تراكس، لا، هتلاقي الكونتنت اصلا عربي قليل، تحتاج الانجليزي. بس الكلام ده بعد زمن، يعني بعد سنة سنتين. بس طبعا الانجليزي مهم يعني، عامة، ومهم قوي في مجالنا طبعا. بس هل ده اللي بالظبط. يوقفني مثلا ان انا ما اتعلمش؟ اه طبعا، ده ما لا طبعا. يوقفنيش. آه. عادي، ممكن خطين متوازيين يعني. انت كمان اصلا يعني المصطلحات بتاعت البرمجة هتتعود عليها. يعني انا مثلا الصوت. لما اجي سامعني سامعني كده. بالظبط. اه. يعني انت مثلا ممكن لو هتعرف مثلا خلاص. متغير في سي بلس بلس، ف... فانت عارف ان انت هتعرفه يا انتجر يا دبل يا فلوت يا بول يعني انت اكيد عارف المصطلح، فاهمني؟ فانت اتعودت عليه. بس برضو انت لازم تطبق كتير. يعني لازم تحل بروبلم سولفنج كتير. يعني لازم تحل أسئلة كتير عشان تبدأ تتعود إن يبقى عندك مهارة السكيل اللي عندك تبقى بروبلم سولفنج. تبقى تعرف تفصص المشكلة صح، ويبقى لها خطوات وتعرف تحلها.
فده مهم جدا يعني. هو باشمهندس مصعب بعته على الجروب اهو. حد عنده اي سؤال لباشمهندس مصعب؟ في اي حد عنده اي سؤال تاني يا شباب؟ عشان النت عندي سيء جدا. آه، يعني حد عنده اي هتكونوا سؤال؟ معانا، يعني مثلا هتحددوا لنا هناخد ايه كده كل يوم او كل مرة، عشان نبقى خطوة بخطوة مع بعض، ولا ايه؟ ولا انتوا بتعرفونا من البداية وهتسيبونا، ولا ايه؟ مش فاهمة. ما احنا يعني احنا عملنا النهارده سيشن كايه، ان احنا بنعرفكم ازاي تبداوا، يعني ازاي تكملوا، يعني ازاي تبداوا برمجه، يعني ايه برمجه، ايه إيه التراكس اللي موجوده، ازاي ابدا اتعلم. وانا شرحت، يعني شرحت جزء كويس من البرمجه ولسه اكمل ان شاء الله. ف يعني خير ان شاء الله. ولو ما فيش، لو في اي حاجه ما فهمتهاش ابعتولي على طول. حد هيسأل باشمهندس مصعب على حاجة، حاجة مثلا تراك معين عايز يفهمه، أي حاجة؟ اتفضل يا عمار. ايه رأيك يا هندسة في كورسات المهندس محمد وهدهول؟ والله أنا ما بدأت، ما شفتوش الصراحة، بس في ناس بتشكر فيه، يعني بشوف ناس بتشكر فيه. هو عامل رود ماب جميلة، يعني لو كنت مم. حضرتك تشوفها كده. في ناس بتشكر فيه وبرضو الزيرو كويس، يعني الزيرو رائع يعني. بس و بحس الزيرو محتواه صعب شوية في ما هو القراءة فعلا وكده. أيوه. مم. وعندك برضو الدسوقي كويس، و... في عادل وعادل نسيم. نسيم كويس جدا برضو. آه، يعني في ناس متميزة يعني الصراحة على اليوتيوب. تمام يا هندسة، ماشي، شكرا. تمام. تمام. حد يسأل باشمهندس مصعب على حاجة، حد عايز يستفسر على حاجة؟ نكمل. وانا طبعا معاك يا شباب. انا وباشمهندس صلاح في الجروب. اللي عايز يسأل اي سؤال في اي وقت يعني ما يتحركش، يعني احنا زي اخواتكم برضه يعني. في اي وقت، في اي وقت يعني. ان شاء الله في اقرب وقت هتلاقيني رديت عليك في اي سؤال انت عايزه يعني. وباشمهندس بالظبط. صلاح كذلك الامر يعني. بالظبط، ابعتوا ان لنا شاء أي الله وقت واحنا موجودين. مش هنقصر معاكم في اي سؤال يعني. إن شاء الله. حتى لو السؤال يعني انت شايفه ان هو تافه يعني، احنا كنا مكانكم في يوم من الايام يعني. نسأل في حاجات اتفه من كده كتير كتير قوي يعني. بالظبط. يعني ما تتحركش في اي سؤال. احنا ما كناش على فكرة بنعرف نطبع رقم اللي هي أدفع حاجة. معلش سؤال بس يا هندسة. اتفضل. هو أنا داخل أولى حاسبات، بس من علم علوم. امم تمام. فكنت انت كده هتدرس خايف. هتدرس رياضة، هتدرس ماس. خايف من ماس زيرو وكده، لا لا فهي ما تقلق. صعبة. لا لا ما تقلقش، ان شاء الله سهل. ان شاء الله. وهو عادي لو واحد يعني مبتدئ أو داخل حاسبات، يعني في الأول كان حلم كلية طبية، ودي ما كنتش حاططها يعني في امم البلان بي يعني، فدخلتها هو عشان المجموع بس. فهل هقدر يعني أكمل فيها كده وأتأقلم لا مع بص، ان شاء انت الله ان جامعة شاء ايه؟ الله. أسيوط، جامعة أسيوط. اه، اسيوط. اه. طب يا عم، طب يا عم، ده انتوا عندكم حتى الدنيا لذيذة خالص يعني. وسمعت قبل كده عن عن الكوميونتي بتاع السي بي سي. اه، ما هو الكوميونتي محترم في أسيوط، في كوميونتي جامد.
اه لا لا، اتقل كوميونتي يعني موجود تقريبا على مستوى مصر يعني. الواحد يعني حتى انا شخصيا يعني انا بحل في الشيت بتاعهم يعني، وخلصوا طبعا من فتره، بس يوم ما بدات في الشيت بتاعهم يعني. اظن ان انتوا يعني عندكم ناس عتاوله كتير كتير قوي. يعني كوني إني دخلتها من علم امم علوم دي مش مشكلة عادي. إني دخلت من علم علوم فخايف يعني الموضوع كده وماليش في البرمجة قوي. لا لا، عندي ناس داخله عين شمس من علم علوم، وكانت الدنيا زي الفل يعني. انا بقول لك عين شمس، عين شمس، وانت عارف طبعا ايه عين اه شمس يعني، قد ايه هم معروف يعني. بيرخموا، قد ايه هم تقال. فبس يعني فما تقلقش من الناحيه دي. لا، الدنيا هتكون لذيذه، واظن يعني هو بيدوكوا اصلا الماث اللي يعوضكوا عن الحاجات اللي بتوع علم الرياضه خدوها يعني. اه تمام. بالظبط. هو فبس هيدينا لغة سي بلس بلس في سنة أولى ولا في إمتى بتكون؟ شوف اللائحة، شوف اللائحة بتاعتكم. اظن هتكون في سنه اولى طبعا. اه، هتلاقي هندسة في ناس بتدرس بايثون، يعني في ناس بتدرس بايثون، في جامعات بتدرس بايثون قبل في السي اللائحه بلس برضه، بلس. اللائحه برضه هي الفرق بس. هي مشكلة في اللائحة، يعني شوف اللائحة تمام، بتاعتك. انتوا بتبداوا بايثون الاول. اه انا تقريبا تمام انا ماشي. متذكر ان انتوا بتبداوا بايثون الاول. مم. ماشي يا هندسة شكرا. بس سي بلس بلس هتاخدها يعني، هتاخدها يعني لا اه. مفر منها يعني. مم. تمام ماشي. حد هيسأل أي أسئلة تانية؟ اللي عايز يسأل أي سؤال، باشمهندس مصعب موجود أهو. وده يعني اللي احنا بنرجوه يعني، يكون في حد طلع بمعلومة جديدة باستفادة. آه، وبس يعني. إن شاء الله إن شاء الله خير، ويا رب كلكم تكونوا استفدتوا إن شاء الله. توفيق. توفيق يا رب. شكرا يا هندسة. آه، العفو يا هندسة. حبيبي. شمس. انتوا كده ايه، خلاص انت أنا ده اخر بقالي سيشن ولا؟ خلاص، بقالي آخر حاجة، آه، بروجرام هنعمله بتاع اه الآلة الحاسبة. اشرحه أنت بقى. تمام. ماشي. اتفضل. اتفضل طب بقى. كمل لا، كمل. اتفضل اتفضل. ماشي. هي المحاضرة هتنزل على أنا سجلت أجزاء فيها، يعني سجلت أجزاء فيها وهنزلها على اليوتيوب إن شاء الله. تعمل أنت بريزنت من عندك يا هندسة؟ نعم. تعمل بريزنت من عندك ولا؟ بتقول ايه؟ بقول لك تعمل بريزنت من عندك. انا مش سامعك بس عشان الصوت بيقطع. هو النت عندي مش مساعد خالص للاسف. اه. فانا خايف في اي وقت يعني النت اه. يضعف كده. خلاص والنت تمام، حاليا براحتك. ضعيف يعني. خلاص تمام، براحتك براحتك. تمام. تمام. هو انت هتشتغل ايه، اخر. هتشرح لهم كالكوليتور وكده؟ الكالكوليتور وخلاص. تمام. سامعيني كده يا جماعة؟ تمام تمام. تمام. ان شاء الله عشان نشتغل على السيمبل كالكوليتور، هو برنامج بسيط يعني. ان انا اول حاجة، ان انا اخلي اليوزر يدخل لي رقمين. تمام. والمفروض ان هو يطلع لي الاوت بتاعه. تمام. انا ممكن اغير
المجموع بتاعهم. يعني ممكن اطلع له المالتيبليكيشن، اطلع له الديفيجن، اطلع له السبتراكشن، ان هو المجموع او الطرح او الضرب. تمام. يعني هنا مثلا انا اعرف متغير انت اكس وواي، واقول لليوزر يدخل لي قيمه الاكس وقيمه الواي. حضرتك مش ايه؟ مشارك الشاشة؟ ثواني. هي مش شغالة. تمام، ثواني. كده تمام. ثواني. تمام كده. شغاله كده. تمام، ماشي. انا في الاول عملت ايه؟ انا خليت اليوزر يدخل لي قيمه اكس وقيمه واي، اللي انا هجمعه. يعني ايه؟ يعني مثلا هو دخل لي رقم 5 و6، انا هخلي الاوتبوت يطلع لي الخمسة بلس 6، او الخمسة في 6، او الخمسة ناقص 6، او الخمسة على 6، على حسب بقى هو عايز اني اوبريشن. تمام. يبقى كده ان انا هو كده هيدخل، لازم اطبع له الاول، اقول له سي اوت انتر the value of x and y. يبقى هو كده في الاول هيدخل قيمه الاكس، بعدها y، ونعمل ما ننساش بس الاند لاين. تمام تمام. انا دلوقتي بقى عايز اعمل سيلكت للاوبريشن، يعني عايز اعرف اليوزر هو هيدخل انهي اوبريشن. يعني عايز مجموع، ولا عايز طرح، ولا عايز اسمه، ولا عايز ايه. تمام. بس مش هندخل احنا دلوقتي في السبتراكشن والديفيجن والمالتيبليكيشن، لان الحوار لسه عايزين ندخل على حاجه اسمها اف ستيتمنت، مش هنلحق ندخل عليها. فنطبع بس يعني نطبع المجموع على طول. يعني نطبع المجموع على طول، او نطبع الطرح على طول، او الاسم على طول، او المالتيبليكيشن على طول. لان انا لو عايز اليوزر هو اللي يختار نوع العمليه، فانا لازم استخدم حاجه اسمها اف ستيتمنت. اف ستيتمنت هو اليوزر هيدخل نوع الاوبريشن، وانا هتشيك بالاف ستيتمنت. لسه هناخدها ان شاء الله، بس ان شاء الله ناخدها قريب يعني. بس احنا هنجرب البرنامج ده دلوقتي. يعني انا عايزه يطبع لي، هقول له سي اوت the sum equal x plus y، واعمل ايه؟ end line. انا كده عملت ايه؟ انا كده طبعت the sum equal دي ما بين علامات تنصيص. يعني ايه؟ انا كده هطبع اللي جوه، هطبع the sum equal. طب x plus y انا ما عملتش علامات تنصيص، يبقى انا كده هطبع قيمه، هطبع value. والاند لاين بقول له انزل لاين. تمام. تعال نجرب كده. قال له enter the value of x and y، مثلا 5 و5 و5. قال لي the sum equal 10. طيب لو انا عايز اطرح، لو عملت x minus y، اقول له the sum، اقول له ايه؟ the subtraction. the sub equal، هيقول لي ايه؟ enter the value of x and y، اقول له 10 مثلا و5. اقول لي ايه؟ the sub equal 5، اللي هي 10 minus 5. طب لو multiplication، يقول لي ايه؟ دخل الرقم بتاع الاكس والواي، اقول له مثلا 10 والتاني 10. قال لي ايه؟ نغير قيمة الصب، نقول له مال. نجرب كده. هنقول له enter the value of x اللي هي 10، وقيمة الواي اللي هي 10. يبقى كده ايه؟ اللي هو multiplication لغة الضرب بتاعهم طلع بكام؟ ب 100، اللي هي 10 في 10. طب انا عايز اعمل division، عايز اقسم، نخليها division. the division equal، ونرن. دخل قيمة الاكس ب 10، وقيمة الواي مثلا ب 20، وقيمة الواي ب 10. قال لي the division equal 1. بس حد مش فاهم أي حاجة؟
حد واقف معاه اي حاجة؟ هو حضرتك المحاضرة تكون متسجلة وتتبعت على الجروب؟ هو انا سجلت منها اجزاء بس مش كلها، يعني سجلت منها اجزاء، فهنزلهم على اليوتيوب وابعت اللينك. تمام. حد واقف معاه اي حاجة ما فهمهاش في الجزء اللي فات، يعني حاجة ما فهمهاش في البرزنتيشن يقول لي. اللي واقف معاه اي حاجة يقول لي. مش مهندس، اتفضلي. ممكن تبعت لنا الPDF ده على الجروب؟ حاضر هبعته. خلاص تمام. حاضر ماشي. بس انا شايف ان انتوا تعبتوا فكده، يعني كويس الحمد لله، خدنا جزء كويس. ف ونكمل ان شاء الله. يا رب يكونوا استفدتوا، وانا حاولت على قد ما اقدر اساعدكم يعني، يا رب. واللي يقف معاه اي حاجة يبعت لي على طول، يعني الناس اللي حضرت دي لو تبعت سمحت لي يا برضو. هندسة، سامعني؟ لو سمحت يا هندسة، اتفضل. هو ما فيش برنامج كتابة كود ولا حاجة تكون على الموبايل؟ ما هو في باشمهندس لأن مصعب حاليا بعت تطبيق على حاليا الجروب. لسه ما جبتش اللاب، محتاج أطبق عملي يعني. احنا بعتنا لينك على الجروب ده، تطبيق على جوجل بلاي كويس، كومبايلر كويس تقدر تشتغل عليه. وفي لغات في كل بايثون حاجة. في تمام كل ماشي. حاجة تقريبا، بس انت تقريبا ده سي بلس بلس. اه تمام ماشي يا هندسة. تمام. جزاك الله خيرا ماشي. حبيبي حبيبي. بعد إذن اه... حضرتك مهندس، ايه؟ بعد إذن قولوا. حضرتك لحظة هقول للبشمهندس حاجة واحدة بس اللي كان اتفضل. بيتكلم دلوقتي. اتفضل. مثلا يا باشمهندس، انت لو عايز اي حاجة من البرامج بتاعة البايثون او كده ابعتلي وابعتلك على الواتساب، عشان عندي يعني كانت الكلية بعتهم لنا. خصوصا موضوع انك داخل حاسبات من علم علوم، مفيش فرق انك غير بتاخد ماس 3 بس. كل الفرق انك بتاخد دي زيادة عن بتوع علم الرياضة، ده الفرق الوحيد. اه تمام ماشي، جزاك الله خيرا العفو. ماشي. تمام. شكرا يا اه... باشمهندس. عفو. اه... يا رب أكون قدرت أفيدكم، ويعني أنا فخور إن أنا يعني درست لكم دلوقتي. يعني دي كانت أول محاضرة ليا يعني، ويا رب تكونوا فهمتوا. ومستني آرائكم بقى على الجروب، تقولوا آرائكم، ولو في حاجة عايز أعدلها قولوا لي. وشكرا لكم. السلام عليكم.